في عظمه هتحصل النهارده، يلا بينا نشوف. هنبدا بيها هي الكفته، سمنه بلدي حرفيا. بسم الله. بصراحه تحفه جدا والله العظيم. شايفين الطرب وجماله. تعالى بقى على الريش بقى، يا جمال الريش. تاكل بقى محشي كوسه ولا محشي بتنجان؟ ناكل حته من دي وناكل حته من دي. خش بقى على السمان المحشي بقى. تعالى بقى نشوف الحلويات ديت بتقول ايه. اوب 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 اوب، ايه ده بقى؟ ايه الجمال ده؟ ده بيتاكل كده يا جماعه. عايز تاكل شيش؟ تعالى عند مولانا وعيش. لو انت بقى ما بتحبش السمان تعالى كل حمام. ده بيتاكل كده. لو انت بقى عايز تاكل كوارع بورق العنب تعالى عند مولانا هيدلعك قوي. احنا لازم ناخد الصباع ده يا جماعه ندوق كده. الرز مستوي كويس جدا، وانصحكم لازم تجربوا طاجن ورق عنب بالكوارع. شايفين بقى يا جماعه الكوارع عامله ازاي؟ ما تلفش وتدور، تعالى عند مولانا على طول هتاكل احلى طاجن لحمه بالبصل. اللحمه بتاعتهم دايبه قوي. لو انت لسه ما رحتش المكان ده صدقني هيفوتك كتير قوي. صاروخ العتاولة. بنصحك لازم لما تروح المكان ده تجرب الكبده الجملي، هتعجبك جدا، وعندهم قعده حلوه بتكفي افراد كتيره جدا، وانا انبسطت بالتجربه.